أطول من جلس على العرش الملكي بمدة تخطت 6 عقود. شاركت في الحرب العالمية الثانية بالخدمة الإقليمية الاحتياطية. أطول ملوك بريطانيا عمرا، إليزابيث ألكسندرا ماري، الابنة الأولى للأمير جورج السادس. زودوني ب300 طائرة انتحارية وسأغير مجرى الحرب. طائرات تحلق في سماء المعركة، لكن ليس لرمي القنابل أو إطلاق الصواريخ. شبههم أوكامورا بسرب من النحل، نحل يموت بعدما يلسع. الكاميكازي، الجنود المجهولون.